التقيت بهيلين يوم الثلاثاء في الساعة الثالثة، ساعة الضجر اللانهائي. التقيت بهيلين يوم الثلاثاء في الساعة الثالثة، ساعة الضجر اللانهائي. لكن صوت المطر مع أنثى كهيلين ترنيمة للسفر، مطر يا له من حنين، حنين السماء إلى نفسها، مطر يا له من أنين، أنين الذئاب على جنسها، مطر فوق سقف الجفاف، الجفاف المذهب في أيقونات الكنائس. كم تبعد الأرض عني وكم يبعد الحب عنك، يقول الغريب لبائعة الخبز هيلين في شارع ضيق مثل جوربها، فتقول له ليس أكثر من لفظة ومطر، مطر جائع للشجر، مطر جائع للحجر. ويقول الغريب لبائعة الخبز هيلين، هيلين هل تصعد الآن رائحة الخبز منك إلى شرفة في بلاد بعيدة لتنسخ أقوال هوميروس؟ هل يصعد الماء من كتفيك إلى شجر يابس في فصيلة؟ تقول له يا له من مطر، يا له من مطر. ويقول الغريب لهيلين ينقصني نرجس كي أحدق في الماء مائك في جسدي، ينقصني نرجس كي أحدق في الماء مائك في جسدي، حدقي أنت هيلين في ماء أحلامنا، تجد الميتين على ضفتيك يغنون لاسمك هيلين، لا تتركينا واحدين تحت القمر. يا له من مطر، يا له من مطر. ويقول الغريب لهيلين كنت أحارب في خندقيك ولم تبرئي من دم الآسيوي، ولن تبرئي من دم مبهم في شرايين وردك هيلين. كم كان إغريق ذاك الزمان فساتا، وكم كان أوليس وحشا يحب السفر باحثا عن خرافته في السفر. الكلام الذي لم أقله لها قلته، والكلام الذي قلته لم أقله لهيلين، لكن هيلين تعرف ما لا يقول الغريب، وتعرف ماذا يقول الغريب لرائحة تتكسر تحت المطر، فتقول له حرب طروادة لم تكن، لم تكن أبدا. يا له من مطر، يا له من مطر. مر القطار سريعا، مر القطار سريعا، كنت أنتظر على الرصيف قطارا مر، كنت أنتظر على الرصيف قطارا مر. وانصرف المسافرون إلى أيامهم وأنا ما زلت أنتظر. تبكي الكمنجات عن بعد فتحملني سحابة من نواحيها وتنكسر،
كان الحنين إلى أشياء غامضة ينأى ويدني، فلا النسيان يقصيني ولا التذكر يدنيني من امرأة إن مسها قمر صاحت أنا القمر. مر القطار سريعا، لم يكن زمني على الرصيف معي، فالساعة اختلفت. ما الساعة الآن؟ ما اليوم الذي حدثت فيه القطيعة بين الأمس والغد لما هاجر الغجر؟ هنا ولدت ولم أولد، سيكمل ميلادي البطيء إذن هذا القطار ويمشي حولي الشجر. هنا وجدت ولم أوجد، سأعثر في هذا القطار على نفس التي امتلأت بضفتين لنهر مات بينهما كما يموت الفتى، ليس الفتى حجر. مر القطار سريعا، مر بي وأنا مثل المحطة، لا أدري أودع أم أستقبل الناس. أهلا فوق أرصفتي، مقهى، مكاتب، ورد، هاتف، صحف وسندويشات، وموسيقى وقافية لشاعر آخر يأتي وينتظر. مر القطار سريعا، مر بي وأنا ما زلت أنتظر. على الرغم مما نحن فيه على هذه الأرض ما يستحق الحياة، على هذه الأرض ما يستحق الحياة، تردد إبريل، رائحة الخبز في الفجر، آراء امرأة في الرجال، كتابات أسخير، أول الحب، عشب على حجر، أمهات يقفن على خيط ناي، وخوف الغزاة من الذكريات. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. نهاية أيلول، سيدة تترك الأربعين بكامل مشمشها، ساعة الشمس في السجن، غيم يقلد سربا من الكائنات، هتافات شعب لمن يصعدون إلى حتفهم باسمين، وخوف الطغاة من الأغنيات. على هذه الأرض ما يستحق الحياة. على هذه الأرض سيدة الأرض، أم البدايات، أم النهايات، كانت تسمى فلسطين، صارت تسمى فلسطين. سيدتي أستحق، لأنك سيدتي أستحق الحياة. أنا من هناك، أنا من هناك، ولي ذكريات، ولدت كما تولد الناس ليوالد، وبيت كثير النوافذ، لي إخوة أصدقاء، وسجن بنافذة باردة،
ولي موجة خطفتها النوارس، لي مشهد الخاص، لي عشبة زائدة، ولي قمر في أقاصي الكلام، ورزق الطيور، وزيتونة خالدة. مررت على الأرض قبل مرور السيوف على جسد حولوه إلى مائدة. أنا من هناك أعيد السماء إلى أمها حين تبكي السماء على أمها، وأبكي لتعرفني غيمة عائدة. تعلمت كل كلام يليق بمحكمة الدم كي أكسر القاعدة. تعلمت كل الكلام وفككته كي أرتب مفردة واحدة هي الوطن. نسير إلى بلد ليس من لحمنا، ليس من عظمنا شجر الكستنة، وليست حجارته ماعزا في نشيد الجبال، وليست عيون الحصى سوسنا. نسير إلى بلد لا يعلق شمسا خصوصية فوقنا، تصفق من أجلنا سيدات الأساطير. بحر علينا وبحر لنا، إذا انقطع القمح والماء عنكم كلوا حبنا واشربوا دمعنا. مناديل سوداء للشعراء وصف تماثيل من مرمر سوف ترفع أصواتنا، وجرن ليحمي أرواحنا من غبار الزمان، وورد علينا وورد لنا. لكم مجدكم ولنا مجدنا. آه من بلد لا نرى منه إلا الذي لا يرى. سرنا لنا المجد، عرش على أرجل قطعتها الدروب، الدروب التي أوصلتنا إلى كل بيت سوى بيتنا. مطار أثينا يوزعنا للمطارات. قال المقاتل: أين أقاتل؟ صاحت به حامل: أين أهديك طفلك؟ قال الموظف: أين أوظف مالي؟ فقال المثقف: مالي ومالك. قال رجال الجمارك: من أين جئتم؟ أجبنا: من البحر. قالوا: إلى أين تمضون؟ قلنا: إلى البحر. قالوا: وأين عناوينكم؟ قالت امرأة من جماعتنا: بقجتي قريتي. في مطار أثينا انتظرنا سنين. تزوج شاب فتاة ولم يجد غرفة للزواج السريع، تساءل أين؟ فضحكنا وقلنا له: يا فتى، لا مكان لهذا السؤال البذيء. وقال المحلل فينا:
يموتون من أجل ألا يموتوا، يموتون سهوا. وقال الأديب: مخيمنا ساقط لا محالة، ماذا يريدون منا؟ وكان مطار أثينا يغير سكانه كل يوم، ونحن بقينا مقاعد فوق المقاعد ننتظر البحر. كم سنة يا مطار أثينا؟ أقول كلاما كثيرا، أقول كلاما كثيرا عن الفارق الهش بين النساء وبين الشجر، وعن فتنة الأرض، عن بلد لم أجد ختمه في جواز السفر. وأسأل: يا سيداتي ويا سادة الطيبين، أأرض البشر لجميع البشر كما تدعون؟ إذن أين كوخ الصغير وأين أنا؟ فتصفق لي قاعة المؤتمر 3 دقائق أخرى، 3 دقائق حرية واعترافا. فقد وافق المؤتمر على حقنا في الرجوع ككل الدجاج وكل الخيول إلى غرفة من حجر. أصافحهم واحدا واحدا، ثم أحني لهم قامتي وأواصل هذا السفر إلى بلد آخر، كي أقول كلاما عن الفرق بين السراب وبين المطر. وأسأل: يا سيداتي ويا سادة الطيبين، أأرض البشر لجميع البشر؟ أنا يوسف يا أبي، أنا يوسف يا أبي، إخوتي لا يحبونني، لا يريدونني بينهم يا أبي، يعتدون علي ويرمونني بالحصى والكلام، يريدونني أن أموت لكي يمدحوني، وهم أوصدوا باب بيتك دوني، وهم طردوني من الحقل، هم سمموا عنبي يا أبي، وهم حطموا لعبي يا أبي، حين مر النسيم ولعب الشعر يغاروا وثاروا علي وثاروا عليك، فماذا صنعت لهم يا أبي؟ الفراشات حطت على كتفي ومالت علي السنابل، والطير حلق فوق يدي، فماذا فعلت أنا يا أبي؟ ولماذا أنا؟ أنت سميتني يوسفا، وهم أوقعوني في الجب واتهموا الذئب، والذئب أرحم من إخوتي يا أبي. ونحن نحب الحياة، ونحن نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا، ونركض بين شهيدين، نرفع مئذنة للبنفسج بينهما أو نخيلا. نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا، ونسرق من دودة القز خيطا لنبني سماء لنا ونسيج هذا الرحيل، ونفتح باب الحديقة كي يخرج الياسمين إلى الطرقات
نهارا جميلا. نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا، ونزرع حيث أقمنا نباتا سريع النمو، ونحصد حيث أقمنا قتيلا، وننفخ في الناي لون البعيد البعيد، ونرسم فوق تراب الممر صهيلا، ونكتب أسماءنا حجرا حجرا. أيها البرق أوضح لنا الليل، أوضح قليلا، فنحن نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا. أحمد العربي. ليدين من حجر وزعتر هذا النشيد، لأحمد المنسي بين فراشتين، مضت الغيوم وشردتني، ورمت معاطفها الجبال وخبأتني، نازلا من نحلة الجرح القديم إلى تفاصيل البلاد، وكانت السنة انفصال البحر عن مدن الرماد، وكنت وحدي ثم وحدي، آه يا وحدي. وأحمد كان اغتراب البحر بين رصاصتين، مخيما ينمو وينجب زعترا ومقاتلين، وساعدا يشتد في النسيان، ذاكرة تجيء من القطارات التي تمضي، وأرصفة بلا مستقبلين وياسمين. كان اكتشاف الذات في العربات أو في المشهد البحري، في لين الزنازين الشقيقة، في العلاقات السريعة والسؤال عن الحقيقة، في كل شيء كان أحمد يلتقي بنقيضه. 20 عاما كان يسأل، 20 عاما كان يرحل، 20 عاما لم تلده أمه إلا دقائق في إناء الموت وانسحبت. يريد هوية فيصاب بالبركان، سافرت الغيوم وشردتني، ورمت معاطفها الجبال وخبأتني. أنا أحمد العربي، قال، أنا الرصاص البرتقال الذكريات، وجدت نفسي قرب نفسي، فابتعدت عن الندى والمشهد البحري، تل الزعتر الخيمة، وأنا البلاد وقد أتت وتقمصتني، وأنا الذهاب المستمر إلى البلاد، وجدت نفسي ملء نفسي. راح أحمد يلتقي بضلوعه ويديه، كان الخطوة النجمة، ومن المحيط إلى الخليج، من الخليج إلى المحيط، كانوا يعدون الرماح، وأحمد العربي يصعد كي يرى حيث ويقضي. أحمد الآن الرهينة تركت شوارعها المدينة وأتت إليه لتقتله، ومن الخليج إلى المحيط، من المحيط إلى الخليج، كانوا يعدون الجنازة وانتخاب المفصل. أنا أحمد العربي، فليأتي الحصار، جسدي هو الأسوار، فليأتي الحصار، وأنا حدود النار، فليأتي الحصار، وأنا أحاصركم أحاصركم أحاصركم، وصدري باب كل الناس، فليأتي الحصار. لم تأتي أغنيتي
لترسم أحمد الكحلي في الخندق. الذكريات وراء ظهري، وهو يوم الشم والزنبق. يا أيها الولد الموزع بين نافذتين لا تتبادلان رسائلي، قاوم إن تشابه للرمال وأنت للأزرق. وأعد أضلاعي فيهرب من يدي بردا، وتتركني ضفاف النيل مبتعدا، وأبحث عن حدود أصابعي فأرى العواصم كلها زبدا. وأحمد يفرق الساعات في الخندق. لم تأتي أغنيتي لترسم أحمد المحروق بالأزرق. هو أحمد الكوني في هذا الصفيح الضيق المتمزق الحالم، وهو الرصاص البرتقالي البنفسجة الرصاصية، وهو اندلاع ظهيرة حاسم في يوم حرية. يا أيها الولد المكرس للندى قاوم، يا أيها البلد المسدس في دمي قاوم. الآن أكمل فيك أغنيتي وأذهب في حصارك، والآن أكمل فيك أسئلتي وأولد من غبارك. فاذهب إلى قلبي تجد شعبي شعوبا في انفجارك. سائرا بين تفاصيل اتكأت على مياه فانكسرت. أكلما نهدت سفرجلة نسيت حدود قلبي والتجأت إلى حصار كي أجدد قامتي. يا أحمد العربي، لم يكذب علي الحب، لكن كلما جاء المساء امتصني جرس بعيد والتجأت إلى نزيفي كي أحدد صورتي. يا أحمد العربي، لم أغسل دمي من خبز أعدائي، ولكن كلما مرت خطايا على طريق فرت الطرق البعيدة والقريبة. كلما أخيت عاصمة رمتني بالحقيبة، فالتجأت إلى رصيف الحلم والأشعار. كم أمشي إلى حلمي فتسبقني الخناجر. لا تسرقوه من السنون، لا تأخذوه من الندى. كتبت مراثيها العيون وتركت قلبي للصبا. لا تسرقوه من الأبد وتبعثروه على الصليب، فهو الخريطة والجسد وهو اشتعال العندليب. لا تأخذوه من الحمام، لا ترسلوه إلى الوظيفة. لا ترسموا دمه وسام، فهو البنفسج في قذيفة. صاعدا نحو التئام الحلم تنكمش المقاعد تحت أشجاري وظلك. يختفي المتسلقون على جراحك كالذباب الموسمي، ويختفي المتفرجون على جراحك. فاذكريني قبل أن أنسى يدي، وللفراشات اجتهادي والصخور رسائلي في الأرض. لا طرودة بيتي ولا مسدة وقت، وأصعد من جفاف الخبز والماء المصادر، من حصان ضاع في درب المطار، ومن هواء البحر أصعد، من شظايا أدمنت جسدي وأصعد، من عيون القادمين إلى غروب السهل أصعد، من صناديق الخضار وقوة الأشياء أصعد. أنتمي لسمائي الأولى وللفقراء
في كل الأزقة ينشدون صامدون وصامدون وصامدون. كان المخيم جسم أحمد، كانت دمشق جفون أحمد، كان الحجاز ظلال أحمد، صار الحصار مرور أحمد فوق أفئدة الملايين الأسيرة، صار الحصار هجوم أحمد والبحر طلقته الأخيرة. يا خصر كل الريح، يا خصر كل الريح، يا أسبوع سكر يسمى العيون، ويا رخامي الصدى يا أحمد المولود من حجر وزعفر. ستقول لا، ستقول لا، جسدي بيان القادمين من الصناعات الخفيفة والتردد والملاحم نحو اقتحام المرحلة. ستقول لا، ويدي تحيات الزهور وقنبلة مرفوعة كالواجب اليومي ضد المرحلة. ستقول لا، يا أيها الجسد المضرج بالسفوح وبالشموس المقبلة. ستقول لا، يا أيها الجسد الذي يتزوج الأمواج فوق المفصلة. ستقول لا، وتقول لا، وتقول لا، وتموت قرب دمي وتحيا في الصحيح. ونزور صمتك حين تطلبنا يداك وحين تشعلنا اليراع. مشت الخيول على العصافير الصغيرة فابتكرنا الياسمين ليغيب وجه الموت عن كلماتنا. فاذهب بعيدا في الغمام وفي الغراء، لا وقت للمنفى وأغنيتي، سيجرفنا زحام الموت. فاذهب في الزحام لنصاب بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين. واذهب إلى دمك المهيئ لانتشارك، واذهب إلى دمي الموحد في حصارك. لا وقت للمنفى وللصور الجميلة فوق جدران الشوارع والجنائز والتمني. كتبت مراثيها الطيور وشردتني، ورمت معاطفها الحقول وجمعتني. فاذهب بعيدا في دمي، واذهب بعيدا في الطحين، لنصاب بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين. يا أحمد اليومي يسمى الباحثين عن الندى وبساطة الأسماء، يسمى البرتقال. يا أحمد العدي، كيف محوت هذا الفارق اللفظي بين الصخر والتفاح، بين البندقية والغزالة؟ لا وقت للمنفى وأغنيتي، سنذهب في الحصار حتى نهايات العواصم. فاذهب عميقا في دمي، اذهب براعم، واذهب عميقا في دمي، اذهب خواتم، واذهب عميقا في دمي، اذهب سلالم. يا أحمد العربي قاوم، لا وقت للمنفى وأغنيتي، سنذهب في الحصار حتى رصيف الخبز والأمواج، تلك مساحتي ومساحة الوطن الملازم. موت أمام الحلم أو حلم يموت على الشعار. فاذهب عميقا في دمي، واذهب عميقا في الطحين، لنصار بالوطن البسيط وباحتمال الياسمين. وله انحناءات الخريف، له وصايا البرتقال، له القصائد في النزيف، له تجاعيد الجبال، له الهتاف، له الزفاف، له المجلات الملونة، المراسي المطمئنة، ملصقات الحائط، العلم، التقدم، فرقة الإنشاد، مرسوم الحداد، وكل شيء
كل شيء، كل شيء حين يعلن وجهه للذاهبين إلى ملامح وجهه. يا أحمد المجهول، كيف سكنتنا 20 عاما واختفيت وظل وجهك غامضا مثل الظهيرة؟ يا أحمد السري، مثل النار والغابات أشهر وجهك الشعبي فينا، واقرأ وصيتك الأخيرة. يا أيها المتفرجون، تنافروا في الصمت وابتعدوا قليلا عنه كي تجدوه فيكم حنطة ويدين عاريتين، وابتعدوا قليلا عنه كي يتلو وصيته على الموتى إذا مات، وكي يرمي ملامحه على الأحياء إن عاشوا. أخي أحمد، وأنت العبد والمعبود والمعبد، متى تشهد؟ متى تشهد؟ متى تشهد؟ أطل كشرفة بيت على ما أريد، أطل كشرفة بيت على ما أريد، أطل على أصدقائي وهم يحملون بريد المساء نبيذا وخبزا وبعض الروايات والأسطوانات، أطل على نورس وعلى شاحنات جنود تغير أشجار هذا المكان، أطل على كلب جار المهاجر من كندا منذ 1.5 عام، أطل على اسم أبي الطيب المتنبي المسافر من طبرية إلى مصر فوق حصان النشيد، أطل على الوردة الفارسية تصعد فوق سياج الحديد، أطل كشرفة بيت على ما أريد، أطل على شجر يحرس الليل من نفسه ويحرس نوم الذين يحبونني ميتا، أطل على الريح تبحث عن وطن الريح في نفسها، أطل على امرأة تتشمس في نفسها، أطل على موكب الأنبياء القدامى وهم يصعدون حفاة إلى أورشليم وأسأل: هل من نبي جديد لهذا الزمان الجديد؟ أطل كشرفة بيت على ما أريد، أطل على صورتي وهي تهرب من نفسها إلى الدرج الحجري وتحمل منديل أم وتخفق في الريح. ماذا سيحدث لو عدت طفلا وعدت إليك وعدت إلي؟ أطل على جذع زيتونة خبأت زكريا، أطل على المفردات التي انقرضت في لسان العرب، أطل على الفرس والروم والسومريين واللاجئين الجدد، أطل على عقد إحدى فقيرات طاغور تطحنه عربات الأمير الوسيم، أطل على هدهد مجهد من عتاب الملك، أطل على ما وراء الطبيعة
ماذا سيحدث؟ ماذا سيحدث بعد الرماد؟ أطل على جسدي خائفا من بعيد، أطل كشرفة بيت على ما أريد، أطل على لغتي بعد يومين، يكفي غياب قليل ليفتح أسكيوس الباب للفرس، يكفي خطاب قصير ليشعل أنطونيو الحرب، تكفي يد امرأة في يدي كي أعانق حريتي وأن يبدأ المد والجذر في جسدي من جديد. أطل كشرفة بيت على ما أريد، أطل على شبحي قادما من بعيد. أسرج الخيل، أسرج الخيل لا يعرفون لماذا، ولكنهم أسرجوا الخيل في السهل. كان المكان معدا لمولده، تلة من رياحين أجداده تتلفت شرقا وغربا، وزيتونة قرب زيتونة في المصاحف تعلي سطوح اللغة، ودخانا من اللاذورد يؤثث هذا النهار لمسألة لا تخص سوى الله. أذار طفل الشهور المدلل، أذار يندف قطنا على شجر اللون، آذار يلم خبيزة لفناء الكنيسة، آذار أرض لليل السنون، آذار أرض لليل السنون، ولامرأة تستعد لصرختها في البراري وتمتد في شجر السنديان. يولد الآن طفل وصرخته في شقوق المكان. افترقنا على درج البيت نحن ثلاثة، كانوا يقولون في صرختي حذر لا يلائم طيش النباتات، في صرختي مطر. هل أسأت إلى إخوتي عندما قلت إني رأيت ملائكة يلعبون مع الذئب في باحة الدار؟ لا أتذكر أسماءهم، ولا أتذكر أيضا طريقتهم في الكلام وفي خفة الطيران. أصدقائي يرفون ليلا ولا يتركون خلفهم أثرا. هل أقول لأم الحقيقة؟ لإخوة آخرون، إخوة يضعون على شرفتي قمرا، إخوة ينسجون بإبرتهم معطف الأقحوال. أسرج الخيل لا يعرفون لماذا، ولكنهم أسرج الخيل في آخر الليل. سبع سنابل تكفي لمائدة الصيد، سبع سنابل بين يدي، وفي كل سنبلة ينبت الحقل حقلا من القمح. كان أبي يسحب الماء من بئره ويقول له لا تجف، ويأخذني من يدي لأرى كيف أكبر كالفرفحينة. أمشي على حافة البئر، لي قمران، واحد في الأعالي وآخر في الماء يسبح، لي قمران، واثقين كأسلافهم، واثقين كأسلافهم من صواب الشرائع. سكوا حديد السيوف محاريب،
واثقين كأسلافهم من صواب الشرائع، سكوا حديد السيوف محاريف، لن يصلح السيف ما أفسد الصيف. قالوا وصلوا طويلا وغنوا مدائحهم للطبيعة، لكنهم أسرجوا الخيل كي يرقصوا ركض الخيل في فضة الليل. تجرحني غيمة في يدي، تجرحني غيمة في يدي، لا أريد من الأرض أكثر من هذه الأرض، رائحة الهال والقش بين أبي والحصان. في يدي غيمة جرحتني، لا أريد من الشمس أكثر من حبة البرتقال، وأكثر من ذهب سال من كلمات الأذان. أسرجوا الخيل لا يعرفون لماذا، ولكنهم أسرجوا الخيل في آخر الليل وانتظروا شبحا طالعا من شقوق المساء. على قدر خيلي تكون السماء، على قدر خيلي تكون السماء. حلمت بما سوف يحدث بعد الظهيرة. كان قطار يسيرون تحتي وتحت السماء ولا يحلمون بشيء وراء الخيام التي نصبوها، ولا يعرفون مصائر ماعزنا في مهب الشتاء. على قدر خيلي يكون المساء. وكان التتار يدسون أسماءهم في سقوف القرى كالسنون، وكانوا ينامون بين سنابلنا آمنين ولا يحلمون بما سوف يحدث بعد الظهيرة حين تعود السماء إلى أهلها في المساء. لنا حلم واحد واحد، أن يمر الهواء صديقا وينشر رائحة القهوة العربية فوق التلال المحيطة بالصيف والغرباء. أنا حلمي كلما ضاقت الأرض وسعتها بجناح سنونوة واتسعت، أنا حلمي في الزحام امتلأت بمرآة نفسي وأسئلتي عن كواكب تمشي على قدمي من أحب، وفي عزلتي طرق للحجيج إلى أورشليم، أورشليم الكلام المنتف كالريش فوق الحجارة. كم من نبي تريد المدينة كي تحفظ اسم أبيها وتندم من غير حرب سقطت، وكم من سماء تبدل في كل شعب ليعجبها شالها القرمزي. فيا حلمي لا تحدق بنا هكذا، لا تكن آخر الشهداء. أخاف على حلمي من وضوح الفراشة ومن بقع التوت فوق صهيل الفرس، أخاف على حلمي من الابن والآب والعابرين على ساحل الأبيض المتوسط بحثا عن الآلهة وعن ذهب السابقين. أخاف على حلمي من يدي
ومن نجمة واقفة على كتفي في انتظار الغناء أخاف على حلمي. لنا نحن أهل الليالي القديمة عاداتنا للصعود إلى قمر القافية، نصدق أحلامنا ونكذب أيامنا، فأيامنا لم تكن كلها معنا منذ جاء التتار، وها هم يعدون أنفسهم للرحيل وينسون أيامنا خلفهم، وسنهبط عما قليل إلى عمرنا في الحقول، ونصنع أعلامنا من شراشف بيضاء، إن كان لابد من علم فليكن هكذا عاريا من رموز تجاعده، ولنكن هادئين لئلا نطير أحلامنا خلف قافلة الغرباء. لنا حلم واحد أن نجد حلما كان يحملنا مثلما تحمل النجمة الميتين. مرافعة في محكمة عسكرية. سيد القاضي، أنا لست بجندي، فماذا تطلبون الآن مني وأنا لا شأن لي فيما تقول المحكمة؟ ذهب الماضي إلى الماضي سريعا دون أن يسمع مني كلمة. مضت الحرب إلى المقهى لترتاح، وطيروك عادوا سالمين، والسماء انكسرت في لغتي يا سيد القاضي. وهذا شأني الشخصي، أن تنكسر السماء في لغتي، لكن رعاياك يجرون سمائي خلفهم مبتهجين، ويطلون على قلبي ويرمون قشور الموز في البئر، ويمضون أمامي مسرعين ويقولون مساء الخير أحيانا، ويأتون إلى ساحة بيتي هادئين، وينامون على غيمة نومي آمنين، ويقولون كلامي نفسه بدلا مني، يقولون كلامي نفسه بدلا مني لشباكي وللصيف الذي يعرق عطر الياسمين، ويعيدون منامي نفسه بدلا مني، ويبكون بعيني مزامير الحنين، ويغنون كما غنيت للزيتون والتين وللجزئي والكلي في المعنى الدفين، ويعيشون حياتي مثلما تعجبهم بدلا مني، ويمشون على اسمي حذرين، وأنا يا سيد القاضي هنا في قاعة الماضي سجين. مضت الحرب وضباطك عادوا سالمين، والكروم انتشرت في لغتي يا سيد القاضي، وهذا شأني الشخصي، هذا شأني الشخصي. إن ضاقت بي الززة تدت بي الأرض، ولكن رعاياك يجسون كلامي غاضبين، ويصيحون بأخاب وإيزابيل قوم ورث بستان نابوت التنين، ويقولون لنا الله وأرض الله
لا للآخرين. ما الذي تطلبه يا سيدي القاضي من العابر بين العابرين في بلاد يطلب الجلاد فيها من ضحاياه مديح الأوسمة؟ أنا لي أن أصرخ الآن وأن أسقط عن صوتي قناع الكلمة. هذه زنزانة يا سيدي لا محكمة، وأنا الشاهد والقاضي وأنت الهيئة المتهمة، وسأنهي المحكمة. فاترك المقعد واذهب خارج المشهد حرا، أنت حر أيها القاضي السجين. إن طياريك عادوا سالمين، والسماء انكسرت في لغة الأولى، وهذا شأني الشخصي، كي يرجع موتانا إلينا سالمين. خلاف غير لغوي مع امرئ القيس. أغلق المشهد تاركين لنا فسحة للرجوع إلى غدنا ناقصين. صعدنا على شاشة السينما باسمين كما ينبغي أن نكون على شاشة السينما، وارتجلنا كلاما أعد لنا سلفا. ارتجلنا كلاما أعد لنا سلفا آسفين على فرصة الشهداء الأخيرة، ثم انحنينا نسلم أسماءنا للمشاة على الجانبين، وعدنا إلى غدنا ناقصين. أغلقوا المشهد انتصروا، عبروا أمسنا كله، غفروا للضحية أخطاءها عندما اعتذرت عن كلام سيخطر في بالها، غيروا جرس الوقت وانتصروا. عندما أوصلونا إلى الفصل قبل الأخير التفتنا إلى الخلف، كان الدخان يطل من الوقت أبيض، والطواويس تنشر مروحة اللون حول رسالة قيصر للتائبين عن المفردات التي انفرعت، مثلا وصف حرية لم تجد خبزها، وصف خبز بلا ملح حرية، أو مديح حمام يطير بعيدا عن السوق. كانت رسائل قيصر شمبانيا للدخان الذي يتصاعد من شرفة الوقت أبيض. أغلقوا المشهد انتصروا، صوروا ما يريدونه من سماواتنا نجمة نجمة، صوروا ما يريدونه من نهاراتنا غيمة غيمة، غيروا جرس الوقت وانتصروا. التفتنا إلى دورنا في الشريط الملون، لكننا لم نجد نجمة للشمال ولا خيمة للجنوب، ولم نتعرف على صوتنا أبدا. لم يكن دمنا يتكلم في الميكروفونات في ذلك اليوم حين اتكأنا على لغة غيرت قلبها عندما غيرت دربها. لم يقل أحد لامرئ القيس ماذا صنعت بنا وبنفسك، فاذهب على درب قيصر خلف دخان يطل من الوقت أسود، واذهب على درب قيصر وحدك وحدك وحدك، واترك لنا هاهنا لغتك. تمارين أولى على جيتارة إسبانية.
جيتارتان تتبادلان موشحا وتقطعان بحرير يأسهما رخام غيابنا عن بابنا وترقصان السنديان. جيتارتان أبدية زرقاء تحملنا وتسقط غيمتان في البحر قربتي، ثم تصعد موجتان فوق السلالم تشربان خطاك فوق وتضرمان ملح الشواطئ في دمي وتهاجران إلى غيوم الأرجوان. جيتارتان الماء يبكي والحصى والزعفران والريح تبكي، لم يعد غدنا لنا، والظل يبكي خلف هستيريا حصان مسه وتر وضاق به المدى بين المدى والهاوية فاختار قوس العنفوان. جيتارتان أغنية بيضاء للسمراء ينكسر الزمان ليمر هودجها على جيشين مصري وحثي، ويرتفع الدخان دخان زينتها الملون فوق أنقاض المكان. جيتارتان لا شيء يأخذ منك أندلس الزمان ولا سمرقند الزمان إلا خطى النهوان، تلك غزالة سبقت جنازتها وطارت في مهب الأقحوان. يا حب يا مرض المريضة كفى، لا تنس قبرك مرة أخرى على فرسي ستذبحنا هنا. جيتارتان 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 أحد عشر كوكبا على آخر المشهد الأندلسي، قصيدة عن آخر أيام غرناطة في عام 1492، مش 1492، 1492. كيف أكتب فوق السحاب وصية أهلي؟ كيف أكتب فوق السحاب وصية أهلي وأهلي يتركون الزمان كما يتركون معاطفهم، وأهلي كلما شيدوا قلعة هدموها لكي يرفعوا فوقها خيمة للحنين إلى أول النخل. أهلي يخونون أهلي في حروب الدفاع عن الملح، لكن غرنطة من ذهب من حرير الكلام المطرز باللون من فضة الدمع في وتر العود، غرناطة للصعود الكبير إلى ذاتها، ولها أن تكون كما ينبغي أن تكون الحنين إلى أي شيء مضى أو سيمضي. يحك جناح سنونوة نهد امرأة في السرير فتصرخ غرناطة جسد، ويضيع شخص غزالته في البراري فيصرخ غرناطة بلدي، وأنا من هناك فغني لتبني الحساسين من أضلعي درجا للسماء القريبة، غني فروسية الصاعدين إلى حتفهم قمرا قمرا في زقاق العشيقة.
غني طيور الحديقة حجرا حجرا كم أحبك. أنت التي قطعتني وترا وترا في الطريق إلى ليلها الحار. غني، لا صباح لرائحة البن بعدك. غني رحيلي عن هديل اليمام على ركبتيك وعن عش روحي في حروف اسمك السهل غرناطة للغناء. فغني لي خلف السماء سماء لأرجع، لكنني لأزال ألمع معدن هذا المكان وأحيا ساعة تبصر الغيب. أعرف أن الزمان لا يحالفني مرتين، وأعرف أني سأخرج من رايتي طائرا لا يحط على شجر في الحديقة. سوف أخرج من كل جلد، ومن لغتي سوف يهبط بعض الكلام عن الحب في شعر لوركا، لوركا الذي سوف يسكن في غرفة نومي ويرى ما رأيت من القمر البدوي. سأخرج من شجر اللوز قطنا على زبد البحر. مر الغريب حاملا 700 عام من الخيل، مر الغريب ها هنا كي يمر الغريب هناك. سأخرج بعد قليل من تجاعيد وقتي غريبا عن الشام والأندلس. هذه الأرض ليست سمائي، ولكن هذا المساء مسائي، والمفاتيح لي والمآذن لي والمصابيح لي، وأنا لي أيضا. أنا آدم الجنتين فقدتهما مرتين. فاطردوني على مهل واقتلوني على مهل تحت زيتونتي مع لوركا. أنا واحد من ملوك النهايات أقفز عن فرسي في الشتاء الأخير. أنا زفرة العربي الأخيرة. لا أطل على الآس فوق سطوح البيوت، ولا أتطلع حولي لئلا يراني هنا أحد كان يعرفني. كان يعرف أني صقلت رخام الكلام لتعبر امرأتي بقع الضوء حافية. لا أطل على الليل كي لا أرى قمرا كان يشعل أسرار غضطة كلها جسدا جسدا. لا أطل على الظل كي لا أرى أحدا يحمل اسمي ويركض خلفي. خذ اسمك عني واعطني فضة الحور، لا أتخفت خلفي لئلا أتذكر أني مررت على الأرض. لا أرض في هذه الأرض منذ تكسر حول الزمان شظايا. لم أكن عاشقا كي أصدق أن المياه مرايا مثلما قلت للأصدقاء القدامى، ولا حب يشفع لي مذ قبلت معاهدة فيه. لم يبق لي حاضر كي أمر غدا قرب أمسي. سترفع قشتالة تاجها فوق مئذنة الله. أسمع خشخشة للمفاتيح في باب تاريخنا الذهبي، وداعا لتاريخنا. هل أنا من سيغلق باب السماء الأخير؟ أنا زفرة العربي الأخيرة. ذات يوم سأجلس فوق الرصيف، رصيف الغريبة. لم أكن نرجسا بيد أني أدافع عن صورتي في المرايا. أما كنت يوما هنا يا غريب؟ 500 عام مضى وانقضى، والقطيعة لم تكتمل بيننا ها هنا، والرسائل لم تنقطع بيننا، والحروب لم تغير حدائق غرناطتي. ذات يوم
أمر بأقمارها وأحط بليمونة رغبتي عانقين لأولد ثانية من روائح شمس ونهر على كتفي ومن قدمين تقمشان المساء فيبكي حليبا لليل القصيدة. لم أكن عابرا في كلام المغنين، كنت كلام المغنين. صلح أثينا وفارس شرقا يعانق غربا في الرحيل إلى جوهر واحد. عانقيني لأولد ثانية من سيوف دمشقية في الدكاكين. لم يبق مني غير درع القديمة، سرج حصان المذهب. لم يبق مني غير مخطوطة لابن رشد وطوق الحمامة والترجمات. كنت أجلس فوق الرصيف على ساحة الأقحوان وأعد الحمامات واحدة اثنتين ثلاثين، وأعد الفتيات اللواتي يتخاطفن ظل الشجيرات فوق الرخام ويتركن لي ورق العمر أصفر. مر الخريف علي ولم أنتبه، مر كل الخريف ولم أنتبه، وتاريخنا مر فوق الرصيف ولم أنتبه. للحقيقة وجهان، والثلج أسود فوق مدينتنا. لم نعد قادرين على اليأس أكثر مما يأسنا، والنهاية تمشي إلى السور واثقة من خطاها فوق هذا البلاط المبلل بالدمع، واثقة من خطاها. من سينزل أعلامنا، نحن أم هم؟ ومن سوف يتلو علينا معاهدة اليأس يا ملك الاحتضار؟ كل شيء معد لنا سلف. من سينزع أسماءنا عن هويتنا، أنت أم هم؟ ومن سوف يزرع فينا خطبة فيه؟ لم نستطع أن نفك الحصار، فلنسلم مفاتيح فردوسنا لوزير السلام وننجح. للحقيقة وجهان، كان الشعار المقدس سيفا لنا وعلينا، فماذا فعلت بقلعتنا قبل هذا النهار؟ لم تقاتل لأنك تخشى الشهادة، لكن عرشك نعشك، فاحمل النعش كي تحفظ العرش يا ملك الانتظار. إن هذا الرحيل سيتركنا حفنة من غبار. من سيدفن أيامنا بعدنا، أنت أم هم؟ ومن سوف يرفع راياتهم فوق أسوارنا، أنت أم فارس يائس؟ من يعلق أجراسهم فوق رحلتنا، أنت أم حارس بائس؟ كل شيء معد لنا، فلماذا تطيل النهاية يا ملك الاحتضار؟ من أنا بعد ليلي الغريبة؟ أنهض من حلمي خائفا من غموض النهار على مرمر الدار، من عتمة الشمس في الورد، من ماء نافورتي خائفا، من حليب على شفة التين، من لغتي خائفا، من هواء يمشط صفصافة خائفا، خائفا من وضوح الزمان الكثيف، ومن حاضر لم يعد حاضرا، خائفا من مروري على عالم لم يعد عالمي. أيها اليأس كن رحمة، أيها الموت كن نعمة للغريب الذي يبصر الغيب أوضح من واقع لم يعد واقعا. سوف أسقط
من نجمة في السماء إلى خيمة في الطريق إلى أين الطريق إلى أي شيء؟ أرى الغيبة أوضح من شارع لم يعد شارعي. من أنا بعد ليل الغريبة؟ كنت أمشي إلى الذات في الآخرين، وهأنذا أخسر الذات والآخرين. حصاني على ساحل الأطلسي اختفى، وحصاني على ساحل المتوسط يغمد رمح الصليبي في. من أنا بعد ليل الغريبة؟ لا أستطيع الرجوع إلى إخوتي قرب نخلة بيتي القديم، ولا أستطيع النزول إلى قاع هاويتي. أيها الغيب، لا قلب للحب، لا قلب للحب أسكله بعد ليل الغريبة. كن لجيتارتي وترا أيها الماء، كن لجيتارتي وترا أيها الماء. قد وصل الفاتحون ومضى الفاتحون القدامى. من الصعب أن أتذكر وجهي في المرايا، فكن أنت ذاكرتي كي أرى ما فقدت. من أنا بعد هذا الرحيل الجماعي؟ لي صخرة تحمل اسمي فوق هضاب تطل على ما مضى وانقضى. 700 عام تشيعني خلف سور المدينة عبثا، يستدير الزمان لأنقذ ماضي من برهة تلد الآن تاريخ من فيا في وفي الآخرين. كن لجيتارتي وترا أيها الماء. قد وصل الفاتحون ومضى الفاتحون القدامى. جنوبا شعوبا ترمم أيامها في ركام التحول. أعرف من كنت أمس، فماذا أكون في غد تحت رايات كولومبوس الأطلسية؟ كن لجيتارتي وترا أيها الماء. لا مصر في مصر، لا فاس في فاس والشام تنهى، ولا صقر في راية الأهل، لا نهر شرق النخيل المحاصر في خيول المغول السريعة في أي أندلس أنتهي. ها هنا أم هناك؟ تعرف أني هلكت وأني تركت هنا خير ما في ماضي. لم يبق لي غير جيتارتي. كن لجيتارتي وترا أيها الماء. قد ذهب الفاتحون وأتى الفاتحون. في الرحيل أحبك أكثر، عما قليل تقفلين المدينة. لا قلب لي في يديك ولا ضرب يحملني. في الرحيل أحبك أكثر. لا حليب لرمان شرفتنا بعد صدرك، لا حليب لرمان شرفتنا بعد صدرك. خف النسيم، خف وزن التلال، وخفت شوارعنا في الأصيل. خفت الأرض إذ ودعت أرضها، خفت الكلمات والحكايات خفت على درج الليل، لكن قلبي ثقيل. فاتركيه هنا حول بيتك يعوي ويبكي الزمان الجميل. ليس لي وطن غيره. في الرحيل أحبك أكثر. أفرغ الروح من آخر الكلمات. أحبك أكثر. في الرحيل تقود الفراشات أرواحنا. في الرحيل نتذكر زر القميص الذي ضاع منا وننسى تاج أيامنا. نتذكر رائحة العرق المشمشي وننسى ركض الخيل في ليل أعراسنا. في الرحيل نتساوى مع الطير، نرحم أيامنا، نكتفي بالقليل. أكتفي منك بالخنجر الذهبي يرقص قلبي القتيل. فاقتليني على مهل كي أقول أحبك أكثر مما قلت قبل الرحيل. أحبك. لا شيء يوجعني،
لا الهواء ولا الماء، لا حرق في صباحك، لا زنبق في مسائك، لا شيء يوجعني بعد هذا الرحيل. هل كمن جاءت تبكي مع الغجر الذاهبين إلى الأندلس؟ هل كمن جاءت تبكي على العرب الخارجين من الأندلس؟ هل كمن جاءت تبكي مع الغجر الذاهبين إلى الأندلس؟ هل كمن جاءت تبكي على العرب الخارجين من الأندلس؟ هل كمن جاءت تبكي على زمن ضائع لا يعود؟ هل كمن جاءت تبكي على وطن ضائع قد يعود؟ الكمنجات تحرق غابات ذاك الظلام البعيد البعيد، الكمنجات تدمي المدى وتشم دمي في الوريد، الكمنجات تبكي مع الغجر الذاهبين إلى الأندلس، الكمنجات تبكي على العرب الخارجين من الأندلس، الكمنجات خيل على وتر من سراب وماء يئن، الكمنجات حقل من الليلة المتوحش ينأى ويدنو، الكمنجات وحش يعذبه ظفر امرأة مسه وابتعد، الكمنجات جيش يعمر مقبرة من رخام ومن نهوان، الكمنجات فوضى قلوب تجننها الريح في قدم الراقصة، الكمنجات أسراب طير تفر من الراية الناقصة، الكمنجات شكوى الحرير المجعد في ليلة العاشقة، الكمنجات صوت النبيذ البعيد على رغبة سابقة، الكمنجات تتبعني ها هنا وهناك لتصأر مني، الكمنجات تبحث عني لتقتلني أينما وجدتني، الكمنجات تبكي على العرب الخارجين من الأندلس، الكمنجات تبكي مع الغجر الذاهبين إلى الأندلس.